السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتمنى كتشوفوا هذا الفيديو ديالي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوف واحد ليكزيرسيس متعلق بداكشي اللي شفنا في الفيديو اللي قبل. كنا شفنا الكونفيغوراسيون الكترونيك وكيفاش كنشوفوا كنجبدوا لا كوش دو فالونس و لي الكترون دو فالونس لي الكترون سيليباتير اكسيتيرا. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدموا هذا التمرين. المهم كنتمنى تحبسوا لا فيديو في حنايا وتنقلوا التمرين وتخرجوه بوحدكم كون تعرفوا الاغلاط اللي عندكم وحتى واش زعما واش فهمتوا مزيان او لا. ندوزو دابا باش نخدمو التمرين. اذا نبداو على بركه الله نخدمو التمرين. التمرين كيقول pour les éléments chimiques suivants عطينا بزاف ديال لي اتوم. écrire la configuration électronique à l'état fondamental, déterminer le nombre d'électrons de valence, préciser le nombre d'électrons célibataires ou la question الاخرى on déduire la configuration des ions suivants. نبداو بالاول نديرو la configuration électronique à l'état fondamental. بالنسبه ل C6 قلنا فيه 6 الكترون. اذا غادي نبقاو غادي نكتبوه حتى نحسبوه نوصلوا ل 6. هنا عندنا NS2 2 ZS2 شحال 2 بلس 2 4. شحال باقي مازال خصنا جوج اخرين يعني 2 P2. فوالا هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك على ايتا فوندامونتال. قالك من بعد عطانا الالكترون دو فالونس. الالكترون دو فالونس قلنا غادي نشوفوا لا كوش دو فالونس اللي هي كنشوفوا لو ان لو بلو غران اللي هو جوج. فوالا هذه هي لا كوش دو فالونس. لا كوش دو فالونس 2s2 2p2. هذه هي لا كوش دو فالونس. لو نومبر ديليكترون دو فالونس يعني شحال غادي تساوي 2 بلس 2 كاع 4. بالنسبه باش نعرفوا شحال من الكترون سيليباتير عندنا غادي نديرو لي كاس كونتيك اس 2 الكترون و بي عندنا فيها جوج ديال لي الكترون. من هادشي شنو غيبان لنا بلي الالكترون دو فالونس ربعة و الالكترون سيليباتير جوج. صافي ندوزو دابا للثاني اللي عندنا O8. كما العاده نديرو 1s2 2s2 2p. شحال باقي خصنا جوج 4 باقي 4. لا كوش دو فالونس هي هذه عندنا نديرها بحال هكا يعني لا كوش دو فالونس ديالها 2s2 2p4. لي كاس كونتيك ديال لي زوربيتال اس فيها جوج و بي فيها 4. كيفاش كنا نديرو 1 2 3 4. لو نومبر ديليكترون دو فالونس نشوفوا لا كوش دو فالونس فيها 2 زائد 4 يعني 6. بالنسبه لي الكترون سيليباتير عندنا جوج هما 1 2 الكترون يعني هادشي راه ساهل بزاف. ندوزو دابا مغنيسيوم عندنا فيه 12 1s2 2s2 2p6 ولات عندنا 10. شحال باقي خاصين جوج s2 ويلي 3 اس. شحال دابا هنايا الان لو بلو غران هو 3. اذا لا كوش دو فالونس هي هذه. فوالا هذه هي لا كوش دو فالونس. لا كوش دو فالونس عندنا فيها 3s2. هذه هي لا كوش دو فالونس يعني
maintenant faire 2 électrons l'orbital S. هادوك لي زاتوم الاخرين صافي ما فيهمش مشكل، حاجه ما غاديش تبقى فيها مشكل، ساهلين. نفس الحاجه هنا غادي ندوزو ديريكت هادي اللي فيها واحد الصعوبه شويه، ماشي صعوبه ولكن نديرو الكونفيغوراسيون الكترونيك ديالها راه طويله. 1s2 2s2 2p6 3s2 4s2 3d10 4p6 5s2 4d10 5p شحال باقي 10 12 14 24 30 32 42 بس. هذه هي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها. غادي نشوفو فين هي لا كوش دو فالونس. لا كوش دو فالونس هنا ما غاداش تدخل مع هاد، ما دخلش معنا هاد الدي، يعني غادي تولي هي هادي فوالا. هادي هي لا كوش دو فالونس. هاد الدي عندنا ديجا ساتوري، وكنت قلت لكم في الفيديو اللي قبل بلي ملي كنلقاو لا كوش دو فالونس كتساوي NS2 NP6 يعني راه هذا راه غاز غار. وملي كيكون غاز غار شنو كتعني؟ كتعني بلي داك الاليمون اللي عندنا راه ساتوري. شنو غادي نقولوا هنا؟ راه ما عندناش الالكترون دو فالونس وما عندناش الالكترون سيليباتير ولا كوش اكسترن ساتوري. هذه فيها جوج وهذه فيها 6. شنو غادي نقولوا؟ علاش درنا بحال هكا؟ غادي نكتبوا pas d'électron de valence ou pas d'électron célibataire. La couche externe est saturée. ايوا هادشي علاش مكاينش حتى وحده فيهم حيت لا كوش اكسترن ساتوري. دابا ندوزو ديريكتومون للسؤال اللي كيقول on déduire la configuration des ions suivants. نشوف السؤال اللي كيقول on déduire la configuration des ions suivants. اول حاجه عطينا O2-. شفنا في السؤال اللي قبل بلي راه O فيها 8 الكترون. كيفاش هاد 2-؟ يعني هاد الذره ديال الاكسجين اكتسبت لينا 2 الكترونات. شفنا بلي لا كونفيغوراسيون ديالها الكترونيك ديال هاد O8 هي 1s2 2s2 2p4. هذه هي لا كوش دو فالونس ديالها. هاد الذره اكتسبت لينا 2 ديال الالكترونات. فين غادي يكونوا؟ هنا هادي ديجا عامره وهادي عامره، يعني غادي تزاد لينا هنايا. يعني الكونفيغوراسيون الكترونيك ديال O8- غتولي هي NS2 2s2 2p6. وهذه هي اللي غتولي لا كوش دو فالونس ديالها بحال هكا.
ندوزو للسؤال الثاني. عندنا ام جي دو بلس. شفنا بلي لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديال ام جي فيها 12 1 S2 2 S2 2 P6 3 S2. شفنا بلي لا كوش دو فالونس هي هذه هي لا كوش دو فالونس. هاد لا كوش دو فالونس ديالها 3 S2 وهاد الدره هادي شنو طرا ليها 2 بلس. 2 بلس يعني راها فقدات جوج ديال الالكترونات. فين هما هاد لي الكترون اللي غتفقد؟ هما هادو، يعني غتمشي لها هادي. غادي تولي عندنا ام جي دو بلس. لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها هي 1 S2 2 S2 2 P6. شوفوا اللي من بعد. Fe دو بلس. Fe عندنا فيها 26. لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها 1 S2 2 S2 2 P6 3 S2 3 P6 4 S2 هادشي باقي 10 12 مابقاش 6. ملي هادي شنو طرا لها حتى هي فقدات لينا جوج. منين غادي نحيدوهم من ديك غنحيدوهم من هذيك سميتها ان لو بلو بروش اللي قريب بزاف ماشي هو 3 دي 6 وانما 4 اس 2، يعني غادي نحيدوهم من هنا. وبالتالي غتولي عندنا لا كونفيغوراسيون الكترونيك ديالها 1 S2 2 S2 2 P6 3 S2 3 P6 3 D6. هذه هي اللي حيدنا حيت كنحيدو ديك اللي